أسامة حبيبي كيفك؟ Hi. Hi. كيفك؟ منيحة. حياتي أنا busy، أنا مشغول كثير، حكيني بعدين. Bye bye bye. Bye. مشغول. أوف. ايه ستي، هاي الاغراض وجبناهم، قلتي لي شو بدك تعشيني؟ ما رح اقول لك، اصلا اذا قلت لك رح تضحك علي، وبعدين هي اكله وحده ما بعرف اطبخ غيرها. ولي الله يستر. هي اسامة. الو، اهلين حبيبي، اشتقت لك كثير. طيب ليك اذا فيك تجي. خير، ما بدك تحكي؟ شو بدي احكي؟ او ما ضروري احكي، يعني اذا حتى تليفون بده يطمن علي فيه حدد له وقت ليبدا وينتهي. شو بنا؟ روقي، بهديك هاي الغنية. ودعتك ما نسيتك، أنا لقيتك، أنا لقيتك.